مساء الخير mes amis, bonsoir. اليوم je vais vous faire une vidéo على notre voisin, notre cher voisin, le Maroc. Donc au Maroc, il y a un front qui s'est constitué, CHAP, un front de soutien, un front osmaga, un front de soutien à la cause palestinienne et contre le Tatbi'a ma Israël. Il s'est constitué et ils ont décidé de commencer à faire des marches pacifiques. Alors le communiqué pacifique contre Tatbi'a ma Israël. Ça c'est bien, c'est déjà حاجة مليحة خلطنا المراكة شغل الشعب المغربي هاو بدا ينوض ويعرف الحقوق تاعو اللي عنده الدروا يمانيفيستي pacifiquement bien sûr pacifiquement يمانيفيستي contre le danger للأمة العربية وللمغرب الأولى سي الكيان الصهيوني كيان صهيوني ما نهضرش على لي زيبر على لي جويف ماروكان ما نهضرش انا على لي جويف لي جويف c'est une charte qui dans la religion elle est reconnue par le Coran. Le Coran il reconnaît les prophètes les juifs et les prophètes chrétiens. Sidna Isa, Sidna Moussa. Les juifs qui ne sont pas des sionistes, ce sont ناس اللي يتبعوا في الدين تاعهم ويقادروا الإسلام, ils respectent les musulmans, mais pas le كيان صهيوني, le sionisme. Et vous savez tous, le sionisme, il a été créé en Suisse à Sion pour l'indépendance d'Israël, la Palestine. Parce qu'il dit la Palestine. Le groupe qui s'est constitué à Sion, en Suisse, c'est là où ils ont élaboré la tactique parce qu'ils remplacent l'Angleterre par la Palestine. C'est ce qu'ils ont fait. Des actes terroristes contre l'occupant anglais qui leur a remis la Palestine. Bon, ça c'est une vieille histoire. اللي راهي الشعب الفلسطيني راهو يكافح عليها في لي انستونس انترناسيونال. اي دونك انا نهضر نولي للمغرب. الماروكان لي ماروكان سي ان بوبل, شعب مسلم, سي ان بوبل مسلمان يؤمنوا بالدين ويطبقوا في القران. كما يعني يخليو واحد الروا تاعهم هذاك اللي قلنا عليه الفساد اللي فيه هو الكوموندور دي كراه, هو يصير أمة مسلمة, هو فيه العيوب الربعة ما يحشمش, فيه العيوب الربعة. دونك هاد الشعب المغربي راهو في الطريق المستقيم, يعني في الطريق الصحيح. يبدا يدير كيما الشعوب كاع في العالم. الشعوب شوفوا هنايا في الجزائر كومون الحراك ناض هكا شعب ناض لي جون نوضوا ونحاول ديكتاتور بوتفليقه, ديكتاتور حب يستعمر الجزائر, مريض ما يهدرش ومريض ما غاديش يمشي وحب يزيد يدير ان سانكيام موندال. وهذوك الشمايت اللي الشياتين تاع لي بارتي بوليتيك لمولو 7 مليون دو سيناتور بالترافيك في ليمير, يحكموا الناس مساكن يجي يديروا يقف في رمضان, يحكموا الكارطه تاعو, يحكموا ويعمروا الورقه باللي راهو يساند في بوتفليقه. لموا 5 مليون هذا افون دانونسي ليليكسيون, وراهم حطوها في الكونسي كونستيتيسيونيل 50 كامل ولا جمع. وانتم الشعب المغربي عندكم عائله ماهيش فيها كاع العيب, حكمتكم ودارت لكم رسامكم ديروهم في القاع حتى ولاو طبعوا المغاربه مساكين يبيعوا بناتهم. وانا مانيش انا اللي نقولها يا جماعه, مانيش انا اللي نقولها, راهي reportage dans
une télévision marocaine في جريدة مغربية كتبوا باللي كيفاش الكور يجيو دو بارتو دون الموند يشريو بنات صغار باش يفزدوهم باش يفزدوهم يزاشيت بور ينحو لهم لو ديبيسوناج نوضوا شويه يا الاخر ها نبداو نوضوا باسكو شوفوا يا جماعه اسرائيل راهي الجوفرنمون الحكم السيونيست تاع اسرائيل ولات ما تكفيهش صغيره ويحوسوا لو غرون اسرائيل ما قدرش لو غرون اسرائيل ويروح تم السيناي ويجي لاسيري ويجي ما قدروش ولا بالي ما قدروش كيفاش يديروا يحوسوا على بلاد واحده اخرى والبلاد لقاوها هي المغرب ويجيو ما يعيو كون الشعب المغربي ما ينوضش والله العظيم غير يجيو ويستعمروا المروك ويولوا هما الحكام في المغرب يجوها بالعقل وبعد يدخلوا دون لو كادر دان اكور ميليتير مع المروك الروا رايح فيها يضرب كارو بعد باش يسيني ناكل يسيني معاهم ويدخلوا الجيش تاعهم ويدخلوا لارمي تاعهم ويولوا هما يحكموا في المغرب هما يسيروا المروك تولي المروك تاعهم لما سموهاش هيرات المروك اسمه يتفاصل تولي ايرات تولي لو غرون اسرائيل دابور شتو باش يخوف في الناس جيبوا الوزير تاع لا ديفونس تاع اسرائيل le ministre de la Défense d'Israël vient il y a quelques jours, il est venu au Maroc faire une visite où il bombé. C'est la guerre des nerfs مع l'Algérie. La guerre des nerfs ويوريو الشعب المغربي باللي راهو الجيش الصهيوني معانا غير ما تحوسوش تنوضوا كونتر الفاميليا تاع محمد السيس سينو رانا نمساكريوكم وحنا يحبوا يخوفوا الجزائر يقولوا لهم باللي راهو جا المينيستر لا ديفونس وكش ما كان يعني نقدروا الجيش الاسرائيلي يدخل في الحرب معانا ضد الجزائر. انا اللي قلت لهم جاني ريبونديت لهم عندها واحد شهرين ولا 3 شهور قلت لهم شوفوا اسرائيل سي اون غروند عندها اون غروند ارمي تصال سي اون غروند ارمي بوركوا باسكو عندها دي ماتيريال سوفيستيكي دو ديرنيير جينيراسيون وعندها كل شيء مي على بالكم والله العظيم كون اسرائيل تدخل اون غير وتدخل تيريتوار الجيريان حق والله العظيم الشعب الجزائري غير ياكلوهم ماكله تعرف شنو ياكلوهم ماكله ما يعيو معلقين في الشجر بارتا هكا معلقينهم ولا لوبينيون اسرائيل تشوف ولادهم كيفاش جاو الجزائر هنا وداروا لهم لي زالجيريان فرنسا كاتريام بويسونس avec des avions كان عندهم دي زيليكوبتر وعندهم كلش وجابوا معاهم كومبيان 500,000 ميليتير en Algérie وما قدروش لا فلان على ليبوك ما كانش بويسون كيما دوك كيما نقولوا الشعب الجزائري والارمي الجزائري بلوس الشعب على بالكم كنت تدخل اسرائيل تو لي زالجيريان الجزائريين كاع يولوا دي سولدا دي غيريروس يولوا على ريشيرش تاع لي اسرائيليين خلينا من المروك مساكن حنا ناكلوهم ماكله نهضر على ريفوليسيون باسيفيك au Maroc ريفوليسيون باسيفيك الشعب هذا لي زيتيديون والشعب هذا نوضوا وعندهم كم يعني مبرر لو سوتيان على كوز باليستينيان هذه الاولى الثانيه كونتر التطبيع ضد مع اسرائيل ينوضوا بالعقل الشعب المغربي ينوض ضد الحكم ويطيروا الحكم هذا يهربوا كون يعني ينوضوا مانيفيستاسيون pacifique au Maroc, dans toutes les villes du Maroc, 3-4 jours برك 3-4 jours لو روا والنساء تاعو وخواتاتو هادو ولادو كاع ينديو ان افيون ويروحوا لفرنسا يروحوا كاع لفرنسا يعيشوا في فرنسا باسكو يزون لارجون فرنسا داو الدراهم وشراو لي بيان
دونك الشعب المغربي لازم ينوض على روحه، ينوض على روحه، ما يقعدش حال فمو وتما الناس البرجوازيين تاع المغرب مستعمرينهم، يخدمون في نساهم، يخدمون في بناتهم، يفسدون في بناتهم، يخدمون في ولادهم، راكم تعرفوا كيفاش. سي با بان نحكي، لازم ينوضوا ويديروا الشعب ويديروا الريبوبليك ديمقراطيك، وعندهم ليليت، عندهم ناس قاريين اللي يقدروا يحكموا ويخرجوا رئيس جمهوريه انسان شريف وانسان مغربي اللي يحب بلاده، ويدير الريبوبليك ديمقراطيك اي بوبولير، باش هكذا الناس واحد ما يزيد يحقر الزواليه، مش كيما راهي دوكا كلش تاع الناس اللي عندهم الفلوس، لازم المغاربه يتحركوا وينوضوا ويديروا كيما داروا كاع الشعوب، ها تونس، ها من الجزائر، تونس طيروا بن علي، داروا الريفولوسيون، طيروا بن علي حتى خذ الطياره هرب للسعوديه. الجزائر حتى بوتفليقه الى ينفولي با، ما حبش يروح، شاف دي مليون بارتو، كل جمعه نايضين، اما الى بيسي لا كيلوت وراح، مالغري داروا لي ريونيون ورايحين نشوف رايحين يديروا يخرجوا الارمي. كان عندنا الله يرحمه شاف دي ماجور راجل كان مع الحراك مع الشعب، قال له انا ما نخرجش لارمي ضد الشعب، انا ما نخرجش. وليبوك الى دوني انستركسيون، هو القايد الى دوني انستركسيون، وديريكتور جينيرال دو لا بوليس قال له بان تضرب لي مانيفيستاسيون تاع الحراك، خليهم. والسعيد بوتفليقه كي الطفله يعيط، قال لهم هيا خرجوا لهم لارمي، هوريزمون القايد صالح شافوا بلي كبوت صغير، قال له باش تلعب على روحك. هكا انتوما لازم تنوضوا مانيفيستيو يضربوكم بومب لاكريموج، مش لو باسيفيك، ما ترفدوا ما تكسروا النوضوا، مانيفيستيو ديروا دي غريف جينيرال، دي غريف في المغرب. شوفوا كيفاش الرواية يطلق كرعيه، والله غير يطلق كرعيه ويهرب.